السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. معاكم مستر خالد النجار في حلقة مكونة من مجموعة متقدمة من الأفعال خاصة بالمستويات البيتس باي والتسي اينس. وحشتوني جدا. قبل ما نبدأ إن شاء الله هندوس لايك ونعمل شير ونتفاعل مع الدرس المهم ده. والدرس ده على فكرة يا جماعة هيفيدكم جدا في الامتحان بتاع الهوخشولة وجوتا تي اينس والبيتس واي كمان، او اي حد عايز يعرف انواع الافعال في اللغة الالمانية يشوف الفيديو ده. تمام يا فاطمة؟ تمام يا احمد؟ خلي بالك معايا يا هشام اللي سألتني امبارح في الجامعة وقلت لي انا مش عارف افرق بين الافعال اللي بتعمل نوميناتيف والافعال اللي بتعمل داتيف والافعال الاكوزاتيف. انا متلخبط، انا دماغي هتنفجر من من المواضيع دي. في البداية على فكرة عايز اقول لك سؤال مهم جدا. Wie viele Objekte kann das Verb haben? Wie viele Objekte kann das Verb haben? آه، كم مفعول ممكن ان يقتني الفعل؟ يعني ممكن كم مفعول يجي مع مع الفعل. اولا هنقسم الافعال في الالمانيه im Deutschen اللي هي بيكون das Verb das Herz des Satzes، يعني das heißt ايه هي او welche weiteren Satzteile im Satz stehen können oder müssen. يعني ايه الكلام ده؟ يعني في اللغة الألمانية يعتبر الفعل يا جماعة قلب الجملة، قلب الجملة. يعني ايه هي الأجزاء اللي تيجي في الجملة أو المفروض تيجي أو اللي هتقدر تيجي مع الفيرب أو كمفعول. في البداية هنقسم خلي بالكوا جدا من الموضوع ده، حلاوة وبقلاوة في في الفيديو ده يا جماعة. هنقسم الأفعال أولا فيرب نوع مت نوميناتيف، زي المثال ده بيقول لي اللخت، مفيش حاجة تانية جاية خلاص أهو. اللخت مفيش حاجة تاني. نوميناتيف اللي هو الزوبيكت، النوميناتيف اللي هو الزوبيكت، يعني ده يا جماعة النوميناتيف دوت اللي هو يحل محله اللي هو الزوبيكت. طيب وده الفيرب، وده الفيرب. مش هينفع اجيب هنا حاجة تاني عشان مفيش حاجة هتصلح انها تكون اوبجكت. تمام. طيب في فيرب مت نوميناتيف und اكوزاتيف القسم الثاني. Er liebt seine Frau. Er liebt seine Frau. Er اللي هو النوميناتيف، liebt الفيرب، seine Frau مين هيقول؟ برافو، انا سامع حد بيقول اكوزاتيف، ممتاز جدا. الله، ده ايه الحلقة الجميلة دي اللي هتخليني افك بقى موضوع الفيرب اللي عامله لي قلبان في دماغي. يبقى الاكوزاتيف هنا هو الاوبجكت، يعني ده الاوبجكت او المفعول. طيب المجموعة التالتة فيرب معاها نوميناتيف اهو عشان ما حدش يتلخبط اهو، واكوزاتيف اهو عشان ما حدش يتلخبط اهو اكوزاتيف، وداتيف اهو اللي هو البرزون او العاقل، ده الجماد وده العاقل، ده الجماد وده العاقل. ايه ده؟ هما الاتنين بيجوا مع بعض؟ ايوه، مع الافعال المتعدية لمفعولين. ادي الاول وادي التاني، جماد وعاقل. العاقل هيخضع للداتيف والجماد هيخضع للاكوزاتيف. الله، انا دلوقتي ارتحت قوي. الداتيف بقى اللي هو zweite Person im Satz اللي هو الداتيف الشخص او العاقل هو اللي هيخضع في الجملة للداتيف. تمام، جميل جدا. وبعدين يا خالد في حاجة تانية؟ ايوه، في فيرب mit nominative und dative في افعال تعمل ايه بقى؟ هي فيها نوميناتيف، بتطلب نوميناتيف، هنا جاي الزوبجكت، وداتيف اللي هو هنا ايم اللي هو ضمير، اللي هو الضمير اللي خاضع للداتيف. الدوتش جفالت ميا اودا دوتش جفالت ايم. الالماني ده عاجبني. طيب er hilft ihm اهو، ده نوميناتيف
زي ده ما هو نوميناتيف، وده فيرب، وده داتيف ضمير خضع للداتيف. طب هنا ليه يا خالد ما قلتش ان بالان؟ لا، ده عشان الفيرب ده ميت نوميناتيف اهو وداتيف. طيب سي اينس، خلي بالكم الحته دي خاصه بالسي اينس، فيربن ميت نوميناتيف اون زواي اكوزاتيفن. يعني في افعال بقى بيجي معاها نوميناتيف اهو برضو عشان ما حدش يتلخبط. اون زواي اكوزاتيفن ايه ده؟ اتنين اكوزاتيف؟ ايه ده، انا اول مره اشوف واسمع الحاجات دي. خلي بالك ممكن تقابل مدرس الماني يعني نيتيف دويتش نيتيف، جنسيته الماني، يشرح لك بالالماني، مش هيشرح لك بطريقه مبسطه. يبقى انت في الحاله دي تقتنص هذه الفرصه النهارده وتقسم الافعال عشان تطوي الصفحه دي بقى بتاعت الفيرب خالص، وتعرف الفيرب ده بيطلب ايه وايه وايه. تمام. ايه نانتي ان اينن بيتلا؟ ايه نانتي اللي هي بتاعت نينن اهو، نينن يطلق، يطلق او يسمي. ايه نانتي ان اينن بيتلا؟ بيتلر يعني متسول او بين قوسين شحات. ايه نانتي ان اينن بيتلر؟ اطلق عليه او سماه متسول، سماه شحات يعني. اهو تعالوا نعرب الجمله دي. إيه حكايه الاعراب دي يا خالد؟ ده احنا ما صدقنا طلعنا من الاعراب. لا، في اعراب. ليه؟ لان اللغه الالمانيه شبيهه في قواعدها بقواعد اللغه العربيه. يعني انت لازم تكون فاهم اسماء بس مش اكتر، او الى حد ما عندك فكره عن قواعد اللغه العربيه عشان تقدر تحدد ايه القواعد بتاعت اللغه الالمانيه. ومثال بسيط هذا الدرس اللي هو انواع الافعال، انواع الافعال من ناحيه الايه القواعد او الجراماتيك. يا نانتي اير النوميناتيف اهو، نانتي ده ايه؟ ده فعل، فيرب. ان اكوزاتيف اينس einen بيطلع اكوزاتيف zwei، هو اطلق عليه اسم متسول. من ضمن الافعال دي ايه بقى؟ او في افعال تانية يا خالد فيربن mit nominativ und zwei Akkusativen ايوه كوستن، يتكلف ليرن، يدرس. بص انا هدرس لك الالماني. ich lehre dich Deutsch، ich lehre dich Deutsch، ich lehre dich Deutsch. ننن يطلق او يسمي، schimpfen يشتم، abfragen يستفسر. طيب الافعال فقط مع نوميناتيف، الله هي دي اللي عايزها، هي دي اللي بدور عليها. شغاين يصرخ، ابايتن يعمل، تليفونيغن يتصل، زين يكون، غيدن يتحدث، sprechen يتكلم. تمام. ايش spreche بس، ماشي. ich rede ممكن عادي، افعال لازمه لا تطلب مفعول. sein ich bin Lehrer، Lehrer ده نوميناتيف، وهكذا. طيب الافعال بقى ميت نوميناتيف واكوزاتيف اللي هي المجموعه اللي بعد كده. نيمن ياخذ، اسن ياكل، فوقن يجري، هوغن يسمع، شليسن يغلق، غوفن ينادي، بأبيتن يصنع، أنغوفن يتصل، mögen يحب، lieben يحب، eine Person haben يملك، besitzen يستحوذ على. diese Verben mit Nominativ und ايه und Akkusativ، الاوبجكت بتاعهم بيبقى ايه؟ Akkusativ. تمام. طيب افعال بقى بعد كده ايه؟ في فيربن هابن نوميناتيف اكوزاتيف اون داتيف. الله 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 الله، ايه ده ايه ده ايه ده ايه ده؟ زي ايه يا عم؟ جيبن، فورليزن، كوخن، افماخن، شتيلن. دي اللي انا بسميها ايه؟ افعال فيربن ميت اكوزاتيف اون داتيف، او الافعال في اللغه العربيه يا خالد والنبي عشان افهم، عشان انت معودني ان انا افهم ببساطه. افعال المتعديه لمفعولين. تمام. مثال بسيط ليها. طيب انا هشطب لك
الشقة. انا هشطب لك الشقة. مثال عربي، مش مالناش دعوة بالالماني دلوقتي. هشطب لمين؟ ليك اهو. متعدي لمفعول، المفعول الاول ليك انت. الضعطف. هتشطب لي ايه؟ الجماد اهو جاي، الشقة. دي نبذة عن بالعربي كده عن الافعال المتعدية لايه؟ لمفعولين. واي حاجة تأتي على هذا الوزن ضمه على الفيرب المت اكوزاتيف اون داتيف، وطبعا هيبقى في نوميناتيف في الايه؟ في الاول. فيرب المت نوميناتيف اون داتيف انتفوتن يجيب، بيجيجنن يواجه، شادن يضر، نوتسن يستفيد، فولجن يتبع. تعال ورايا، فولجميا، تعال ورايا، فولجميا. سهوغن ينصت، جهوغن ينتمي أو يخص، جفالن يعجب، فاتغاون يثق، بصيغن يحدث. يبقى دي فيربن متضاعف بس، متضاعف بس. يبقى دلوقتي احنا صنفنا الأفعال في اللغة الألمانية لمجموعات حسب ما هي تطلبه في الايه كاوبجكت. ما تنسوش يا جماعة تدعموني في القناة، لايك وشير وتفعلوا جرس التنبيه عشان في حلقات كتيرة جدا للمستويات المتقدمة زي النهاردة. كان معاكم خالد النجار، بيست سوم نيكست مال تشوس.